البنات، جبت لكم واحد الخبر عاجل على سعد المجرد. البنات، اليوم كانت عنده الجلسة الثالثة والمدعي العام كيطالب بسجن سعد المجرد 7 سنين مع المنع ديالو من دخول التراب الفرنسي. المهم، كنا كنعرفوا القضية ديال سعد المجرد اللي كان متهم فيها بالاغتصاب عام 2016. غدا ان شاء الله غادي تكون الجلسة الرابعه، هو غدا يوم الجمعة غادي تكون الجلسة الرابعة اللي غادي ينطقوا فيه بالحكم النهائي. نتمنى انه يكون الحكم ناصف بالنسبة للفنان ديالنا المغربي سعد المجرد، ونتمنى فعلا ان المتهمه تكون فعلا كان الهدف ديالها هو المال والشهرة كيف ما كيدعي هو سعد المجرد. اذا اخواني اخواتي، كان هذا الخبر حبيت نشاركه معكم، ونتلاقاو ان شاء الله غدا خبر جديد اذا كتاب، نشوفوا الجديد في هذه القضيه. مع السلامه.